إذا صادفت كلب وأنت ماشي بالشارع لا تغير اتجاهك، بالعكس ضلك داخل عليه وعوي إذا بتقدر كمان. يعني ما بستغرب من الناس اللي بتخاف منهم، ليش بتخافوا يا إخوان؟ عادي الأمور طبيعية. لا تحوي، إيه قصدي لا تخاف منه، ضلك قام.